هالمرة اخترت اختيار مميز وكان عليه طلبات اوريدي من قبل. راح نراجع ان شاء الله سلسلة روكيت نايت. سلسلة روكيت نايت، أنا أذكر الشخصية بالتسعينات وكانت من السلاسل رهيبة، ومن السلاسل اللي انقضت للأسف الشديد. هالشخصية كانت بتكون ند قوي حق الشخصيات نفس ماريو وسونيك وميجا مان وغيرهم، لو كونامي أعطت فرصة حق الشخصية بشكل أكبر. هالسلسلة تعتبر من الجواهر المخفية واللي لازم نغطيها. روكيت نايت ادفنتشر، الإصدار الأول صدر في سنة 1993 حصريا على جهاز السيجا جينيسيس، وهي من تطوير كونامي. مصمم اللعبة هو نابويا ناكازاتو، ومن أعماله ألعاب كونترا على أجهزة ال16 بت وكونترا شتت سولجر على البلاي ستيشن 2. طبعا الشخصيات باللعبة هي عبارة عن شخصيات حيوانية ناطقة، حالها حال نشوفها بالمسلسلات الكرتونية الخيالية، وهذا مش شرط شيء سيء. عندكم سونيك على سبيل المثال. المهم أنت تلعب البوسوم مدرع بدرع أزرق مركب فيه صاروخ نفاذ خارق ومسلح بنفس الوقت بالسيف. اللي ما يعرف شو هالبوسوم هو نوع من انواع الحيوانات، ويسمونه بعد الفأر الجرابي او الفأر الكيسي. عموما خلنا من حصة الأحياء. قبل ما ادش في القصة، هي طبعا مكتوبة في الكتيب او المانيوال الخاص باللعبة، مكتوب في ويكيبيديا، لكن المشكلة انها طويلة ومعقدة لو بتقرا تاريخ الشخصيات، بالتالي انا بعطيكم نبذة بسيطة عنها. باختصار شديد، انت تلعب بالفارس الصاروخ او الفارس الصاروخي، هذا طبعا مسماه باللعبة، واسمه الحقيقي هو سباركستر. مهمته هو انقاذ الأميرة وحتى المملكة من جيوش الخنازير الطاغية. هذا اللي نلاحظه من القصة نظريا على الأقل، لأن القصة المذكورة في الكتيب ما يقولونها نهائيا. إذا أنت من النوع اللي ما يقرأ الكتيبات ما راح تفتكر، وبتعتقد أن القصة بسيطة بناء على المشاهد اللي تشوفها، بينما هي أصلا أطول من ذلك. عموما خلينا نحط القصة على جنب. أنت تتحكم بسباركستر كشخصية رئيسية. الجيم بلاي بهاللعبة جدا ممتع ومميز بشكل كبير، وكونامي بصراحة أبدعت في ابتكار شخصية موجهة لكل الأعمار، وابتعدت عن أجواء البالغين اللي نشوفها بألعاب كاسلفينيا وكونترا. أنت بس يوم تلعب اللعبة لبضع ثواني بس عشان تشوف الجيم بلاي راح تندمج فيها بسرعة. هنا تكمل المهارة التصميمية بهالألعاب. التحكم جدا بسيط، في زر القفز وفي زر الهجوم، لكن الهجوم فيه له نوعين. النوع الأول هو عبارة عن ضربة بالسيف مع إطلاق موجة خاصة تقتل الأعداء، هذه مفيدة في معظم الأوقات. النوع الثاني من الهجوم هو الشحن. إذا تميت ضغط على زر هجوم أنت راح تشحن الحركة، وإذا تركت الزر راح تندفع مثل الصاروخ لمسافة بعيدة، وتقدر تندفع في جميع الزوايا وتردد من الجدران. طبعا هذا يعتمد على ضغطك بجهة معينة من الديباد. هالحركة هي الأخرى الرئيسية ومهمة جدا لمواجهة الأعداء وحتى الرؤساء. علاوة على ذلك هي مطلوبة من أجل التقدم في بعض العوائق والمراحل. أنت راح تعتمد على هالنوعين من الهجمتين بشكل رئيسي. طريقة اللعب للأمانة مبتكرة، وما شفت لعبة استخدمت نفس الطريقة. خلينا نتكلم عن الأشياء اللي يقدر يسويها سباركستر. نفس ما ذكرنا، يطلق موجات حادة والانتفاع بالصاروخ، ويقدر بعد يتعلق على الأغصان أو الفروع أو حتى القضبان المعدنية. بس ما أدري شو المغزى من أنه يتعلق بذيله وجالب عمره بهالشكل. شوفونيه أقدر أتعلق بذيلي. عموما هالشيء ما يأثر على الجيم بلاي بأي شكل من الأشكال، بس هي حركة غريبة. سباركستر عنده القدرة بعد على السباحة، وفي مناطق بسيطة تستخدم فيها خاصية السباحة، من غير ان في مناطق في اللعبة تستخدم فيها الطيران الحر، واللعبة بعدين تصير مايه من جانب المتحرك تلقائي، او كما تسمى سايد سكرولينج شوتر، وهي بعدد بسيط. الشيء الوحيد اللي تقدر تسويه هني هو انك بس تطلق موجات. بالنسبة للاشياء اللي ياخذها سباركستر اثناء مغامرته، هي الجواهر اللي تزود السكور، وكل ما جمعت عدد معين راح تحصل على حياة اضافية. بعضهم لازم تاخذهم بطريقة متناسقة يوم تسوي الاندفاع بالصاروخ. غير الجواهر في الأكل نفس الفواكه والخضار والآخرة، واللي من دورهم انهم يزودون طاقتك. اوكي للحين الجيم بلاي في غاية البساطة وبعيد جدا عن التعقيد. يقول مثل الأناقة في البساطة، واللعبة هذه طبقت هالشيء بشكل ممتاز. خلينا نتكلم عن الرسوم للأمانة ممتازة، والشخصيات مرسومة بشكل كرتوني ومتقن. حتى حركة الشخصيات والانيميشن، وخصوصا يوم سباركستر يمشي ويتعلق بالأغصان، يوم هو يتم واقف مكانه يكتف ذراعه وهو واضح انه واثق من نفسه كل الثقة، وبالعادة يظهر وايد تعابير وردات الفعل حتى في شاشة المتابعات. عموما خلينا نتكلم عن أشكال المراحل. المراحل تصميمها جميل وبيئاتها منوعة بشكل جيد، وما عندي ملاحظات على أي شيء لحد الآن. بالنسبة للليفل ديزاين فهو آخر ممتاز ومنوع بشكل جميل.
في نفس الوقت في أشياء فريدة. على سبيل المثال في مناطق تدخلها ورا شلال المياه، وهذا يذكرني بمراحل القصر بسوبر ماريو وورلد، وحتى سوبر كاسلفينيا 4 يوم تدش في الجهة الثانية من المرحلة الأولى وتستكشف المنطقة الثانية. في بعد منطقة تكون واقف فيها على مقطورة تمشي على سكة حديد، هالشيء يذكرنا بلعب نفس دوكي كون كانتري وحتى توكي. ومثير الضحك ان في آخر مرحلة تدخل فيها على بيت الدواجن بالغلط ويتطايرون، بس في وحدة تم لاصقة فيك ألين ما يطلع رئيس المرحلة. ما أدري شو سالفة هالدياية بالذات، ومن هذا اللي حط الدواجن على سكة حديد أصلا. شكل هالدواجن مسوين شيء ومحكوم عليهم بالإعدام. يبون أي حد فوق المقطورة يدعمهم. عموما من الإبداعات التصميمية المرحلة اللي بترتفع فيها الحمم البركانية وتنخفض، وأنت لازم تشوف انعكاسك عشان تتقدم أكثر، وخصوصا يوم يكون فيه جدار كريستالي يخرب عليك. بس سؤال، إذا لقيتوا نظرة على الحمم البركانية بتشوفون انعكاسكم فيها؟ ما يحتاج أدقق في الموضوع عشان البعض ما يتحسس. عموما هذه أشياء فريدة شفتها بالمراحل. الحين بالنسبة للأعداء فهم أغلبهم جنود من الخنازير. المضحك والطريف في الموضوع أنك يوم تهزمهم تنكسر منهم الدروع ويطلعون بملابس داخلية ويشردون منك. هم بشكل عام منوعين بشكل جيد. الحين بنتكلم عن الرؤساء، والرؤساء بشكل عام بتحسهم صعبين. هذا طبعا يوم تلعب ضدهم لأول مرة، بس بمجرد ما تكتشف خطتهم بيصيرون جدا سهلين. بس في رئيس عبيط وهو هالخنزير اللهبل، يوم تواجه بالمواجهة الأولى وتعكس القنبلة عليه يظهر ردة فعل عبيطة. بس يوم تواجه المرة الثانية راح تواجه روبوت ينسخ حركاته حرفيا وقاعد يرقص ويهز وسطه. دوبي وراش حفرة. ويوم تغلبه هو فجأة يصير شجاع ويحاول يغلبك بيده العارية. المسألة هي مسألة وقتها عشان تعرف خطته. على كل حال الرؤساء عامة منوعين بشكل ممتاز، وهي للأمانة مش لعبة صعبة. في البداية راح تواجه صعوبات يوم تلعبها لأول مرة، لكن بالنسبة للاعبين اللي لعبوها قبل بيخلصونها بدون مشاكل، وهذا يعتمد على مستوى الصعوبة اللي تلعبه. خلينا نتكلم عن الرئيس الأخير. مواجهته بشكل أول بصراحة مش صعبة. يوم تواجه بالشكل الثاني بعد ما تدمر مقرهم، يعني انت لازم تتفادى الرئيس الين ما توصلون الغلاف الجوي، وهو بيموت بروحه بعدين. اول مرة اشوف مواجهة نهائية لازم ما تهاجم فيها وتكتفي بس بالتفادي. عموما هذا كل شيء بخصوص روكيت نايت ادفنتشر. للأمانة هاللعبة جدا ممتازة جدا ممتازة، وما اقدر ابي منها. ما حصلت فيه عيوب صراحة، وهي من أقوى ألعاب الجهاز بدون شك. الحين بنتكلم عن أجزاء مو بوايدين من اللاعبين يعرفونها بسبب تغيير الاسم، وهذا هو الجزء التكميلي. سباركستر روكيت نايت ادفنتشر 2. تعرفون شو الغريب؟ على واجهة الشريط مكتوب بس اسم البطل سباركستر، وفي عنوان اللعبة المقدمة كاتبين سباركستر روكيت نايت ادفنتشر 2. ليش ما حطيتوا العنوان كامل؟ اللاعبين طبعا ما كانوا يعرفون اسم البطل من ايام الجزء الاول، وهني حطوا اسمه الحقيقي كعنوان رئيسي. لا عجب ان في لاعبين ما يدرون على الجزء التكميلي بسبب العنوان. عموما الجزء الثاني نزل في اكتوبر بسنة 1994 من بعد النجاح الساحق للجزء الاول، وهاللعبة كانت بالفعل تستحق جزء تكميلي. بس للحين مو بفاهم شو المغزى من تغيير عنوان اللعبة. المهم خلينا من العنوان. احداث اللعبة هالمرة بعد الجزء الاول مباشرة، من بعد هزيمة الخنازير الغزاة وقهرهم بشكل نهائي طلعوا هالمرة غزاة من الزواحف، وهالمرة مهمتك هي إنقاذ قريبة الأميرة، ويتم اختطافها من قبل أكسل اللي هو معروف بمنافس سباكستر، ودائما ما يوقف في وجه الخير وفي وجه سباكستر تحديدا. بس على طاري القصة مال اللعبة فيها ميزة مميزة صراحة وفريدة من نوعها، وهلين يومكم ما شفت لعبة ثانية سوت نفس الفكرة. طبعا نحن دائما ما نسوي سكيب حق القصص بالألعاب ذاك الوقت، بس في هالجزء أنا أنصحكم أنكم ما تسوون سكيب للقصة نهائيا. السبب الرئيسي أنت في الواقع راح تلعب بهالقصة، وبيكون لعبك عبارة عن مواجهة ضد رئيس اللي هو أكسل. طبعا المواجهة بتكون على روبوت آلي، يوم تغلبه راح تحصل على سيف سري، بقولكم شو سالفته بعدين، بس نصيحة لا حد تسوي سكيب. انتوا عاد كيفكم، هذا ترى مش فيديو اعلاني اللي يطلع في اليوتيوب، بس عموما بديكم سالفة. اول شيء خلينا نتكلم عن الاضافات والتغييرات اللي طرت على الجيم بلاي. اللعبة محافظة على اغلب اساساتها من الجزء الاول، وهذه خطوة ممتازة. سباكستر يقدر يضرب بالسيف كالعادة، لكن هالمرة بدون اطلاق الموجات. هالشيء ما اعتبر سلبية بصراحة، لانه ما كان عائق بهاللعبة. بالنسبة لحركة الانطلاق الشهيرة، هالمرة انت ما بتحتاج انك تشحن باستمرار بالضغط على زر هجوم، لانه بروحه يزيد اوتوماتيكيا. علاوة على ذلك بار الشحن صار فيه بارين،
تقدر تشحن وتنطلق بالقوة كاملة إذا تملوا البارين، وتقدر تنطلق ببار واحد بانطلاق أضعف. هذا تحسين حلو على الجيم بلاي وصار أكثر أريحية. خلينا نتكلم عن الأشياء اللي تحصلها بمغامرتك. أنت تحصل على أغلب الأشياء اللي كانت موجودة بالجزء الأول. في عندك الجواهر المعتادة اللي لازم تاخذها بس صار لونها أزرق، وفي بعد الأطعمة اللي تزود طاقتك. هم ضافوا أيقونة النار اللي تخلي سيفك ناري وخلي ضربتك أقوى. الجواهر الحمر موجودة، إذا أخذت بس واحدة منهم أو 10 من الجواهر الزرق راح تقامر بلعبة مصغرة فوق. إذا جبت 3 أيقونات متشابهة راح تحصل على الغرض اللي جبته بالأيقونة. المسألة هي مسألة حظ، مو بأن القرار بيدك، ولا ما أنا ما شفته مهم وما كان له داعي، وخصوصا أن مرات ينزل عليك قنبلة تنقص من طاقتك، وهالشيء يمكن يخرب عليك إنهاء المرحلة. على كل حال هي ما تأثر بشكل كبير على الجيم بلاي. عموما العنصر الأخير هو النفاذين واللي يعطونك اندفاع تلقائي. الحين خلينا نتكلم عن الرسوم. الرسوم طبعا ممتازة مثل الجزء الأول، بس لاحظنا أن تصميم سباكستر تغير هني، وهالمرة مطلع خصلة من شعره، شكله مسوين من باب التغيير. بس لاحظوا أن هني صاير أكثر جدية من الجزء الأول، مو بأنه قاعد يتفاعل مع أي شيء يشوفه. عموما الجرافيكس بشكل عام ممتاز. خلينا نتكلم عن المراحل. المراحل هي الأخرى ممتازة ومنوعة، لكن الأمانة حسيت المراحل الجزء اللي قبل أفضل، وحتى الليفل ديزاين مش بقوة الجزء الأول، بس يظل بشكل عام جيد. وبالنسبة للأعداء والرؤساء فهم منوعين بشكل ممتاز، والساوند تراك ممتاز كعادة السلسلة. للعلم اللعبة فيها أكثر من نهاية، عشان تطلع النهاية الحقيقية لازم تحصل على السيوف الأربعة السرية وهم متوزعين بأماكن مخفية بالمراحل. طبعا في سيف تحصله في مقدمة القصة بس، لهذا السبب قلت لكم لا تسوون سكيب إلا إذا أنتم مش مهتمين للنهاية الحقيقية. يوم توصل النهاية بعد ما تحصل على كل السيوف بتلعب بسباكستر الذهبي ضد الرئيس الأخير، وميزته ان ضربته بالسيف اقوى، بالاضافه ان بار الشحن بيزيد بشكل اسرع من المعتاد، وبخلي هزيمه الرئيس الاخير اسهل. لو تكلمنا عن عيوب اللعبه فهي شوي صارت ابطا من الجزء الاول من ناحيه الحركه، وواضح انها استغلت قدرات الجهاز. وثانيا ماكينه القمار اللي بالزاويه ما كان لها داعي، واللعبه حتى اصعب من الجزء الاول. هذا مش شرط يكون عيب، بس مجرد معلومه. اوكي خلينا نكون صريحين، الجزء الثاني مش بقوة الجزء الأول، لكنه يظل جزء جدا ممتاز ويستحق التجربة. خلينا نتكلم عن إصدار ثالث، لكن هالمرة مش على جهاز السيجا جينيسيس، وإنما على الجهاز المنافس واللي هو السوبر نينتندو. سباكستر نسخة السوبر نينتندو. نزلت نسخة السوبر نينتندو في نفس الفترة اللي نزلت فيها نسخة السيجا جينيسيس، وهالنسخة أصلا هي النسخة المناظرة لنسخة السيجا جينيسيس. حتى نلاحظ ان غلاف مال نسختين يستخدمون نفس الارت، لكن الجيم بلاي طبعا مختلف. كونامي كالعاده فكرت تخلي نسخه السوبر نينتندو مختلفه مثل ما طبقت هالشيء مع عده سلاسل على المنصتين. انا اعتبرها بصراحه اصدار ثالث، لان ما لها علاقه بالجزء الاول ومش مرتبطه حتى بالاحداث الجزء الاول بالقصه. نقدر نقول انه جزء فرعي وبقصه مختلفه تتكلم عن اختطاف مجددا. هالمره انت بتواجه جيوش من الذئاب. خلينا نتكلم عن الجيم بلاي. المذهل في نسخة السوبر نينتندو انها مشت على محرك الجزء الاول ومشت بنفس اساساته في كل شيء تقريبا. السبب طبعا واضح، لان الجزء الاول ما نزل على السوبر نينتندو، فقرروا يعوضون مالكية جهاز السوبر نينتندو بعناصر الجزء الاول. لكن رغم ذلك في اضافات على الجيم بلاي. اذا ضغط على زر كتف سباكستر بيسوي هجمات قريبة بالسيف، وهي مفيدة في بعض المواقف، لكن لا تستخدمها بشكل مفرط وتسويه ورا بعض، لان سباكستر بيتعب لفترة مؤقتة. الجرافيكس والبيئات مشابهة لنسخة السيجا جينيسيس، وبدون شك السوبر نينتندو عنده القدرة على عرض رسوم ممتازة. هم استخدموا حتى نفس ارت سباكستر من الجزء الثاني بس بانيميشن مختلف، ولاحظوا حتى ان في مراحل متشابهة والحان مشتركة. عموما كيف مستوى هالاصدار؟ للأمانة حسيته اقل مستوى من النسخ السابقة. اول شيء الليفل ديزاين مش بقوة الاجزاء الماضية، لكنه بشكل عام مش سيء. ثانيا الكاميرا تتحرك بشكل سريع ويمكن يكون هالشيء مزعج. ثالثا هالاصدار يعتبر الاصعب لحد الان، وهو مش من الالعاب السهله، لكن رغم ذلك هو الاقصر في السلسله. اذا لعبت على مستوى الصعوبه السهل انت ما راح تلعب كل المراحل، بالتالي لازم تلعب على مستويات صعوبه اكبر. بالنسبه للاعداء والرؤساء فهم كالعاده جيدين ومنوعين. الذئاب حسيتهم نفس الخنازير بالضبط، حتى يوم تهزمهم هذه واضحه انها مقتبسه من اول اصدار بالمقام الاول، وهالشيء مش بالضروره يكون سيء. الساوند تراك كالعاده جبار جدا واسطوري، رغم انه نفس ما ذكرنا فيه الحان مشتركه مع نسخه السيجا جينيسيس. على كل حال ما في شيء ممكن اضيفه على هالنسخه، وفي اغلب العناصر من الاصدارات المسبقه، وتعتبر اصدار جيد. هذه نسخه السوبر نينتندو، اقل مستوى من الباقيين لكنها مش سيئه باي شكل من الاشكال، وما زالت مسليه. طبعا بعد هالاصدار
السلسلة دشت في سبات عميق ألين ما كونامي أحيتها في سنة 2010 على أجهزة البلاي ستيشن 3 والإكس بوكس 360 والبي سي. روكيت نايت أدفنتشر 2010 تم إعادة إحياء السلسلة في جزء جديد بسنة 2010 على أجهزة الجيل السابع ما عدا جهاز الوي، ونزل طبعا رقميا فقط. هو تكمل لأحداث الجزء الثاني على السيجا جينيسيس، شكله مش معترفين بنسخة السوبر نينتندو طبعا كقصة مش كمستوى، لكن عموما حصلنا على إصدار جديد من بعد سباق طويل، وللأسف هالإصدار هو الإصدار الأخير للسلسلة. لاحظوا النقاط تغير بشكل كبير وصار أقرب للكرتون الأمريكي، وبصراحة هذا بالنسبة لي سلبية لأني مش من محبي هالأرت نهائيا، لكن عموما أقدر أتغاضى عن هالشيء. ثانيا رسوم صار 2D ونص مو برسوم بكسلة. بالنسبة لنظام اللعب فهو تغير وتحسن بشكل كبير جدا، صار في عداد مطول حق النفاذ وانتم بلازم تنتظر عداد ألين ما يكتمل بشكل كامل، هو بيستهلك كمية من البر. بالنسبة للحركات الموجودة تقدر تضرب ضربة عادية بالسيف نفس الجزء الثاني، وتقدر بعد تطلق موجات نفس اللي كانت موجودة بالجزء الأول والسباكستر اللي على سوبر نينتندو، لكن هالشيء بيستهلك من بار النفاذ وهي منطقية، أنت تقدر تحلق بشكل بسيط وهو ياخذ من البار بعد. الحركة الإضافية اللي انحطت بحركة الاندفاع إنك في آخر لحظة منها تقدر تسوي الهجمة اللولبية، وهي حركة مميزة. الجيم بلاي بتحسن بشكل كبير صراحة. بالنسبة لليفل ديزاين فهو الآخر جدا ممتاز، والمراحل طالعة بشكل جميل، وحتى رجعوا مراحل الرماية من جانب المتحرك التلقائي، وتقدر تشحن الهجمة هالمرة. الأعداء صاروا منوعين أكثر، بتواجه ذئاب وخنازير وغيرهم من الأعداء، راسا حتى ما يحتاج أتكلم عنهم، منوعين بشكل جيد كالعادة. خلي نوه إنك تقدر تلعب في سباكستر الذهبي، بس طبعا لازم تفتحه. هالإصدار بصراحة جدا ممتاز وأنصح فيه بشدة، وللأمانة ما في شيء ممكن أضيف أكثر ككونه فيه كل عناصر من الأجزاء الماضية وأكثر. على كل حال هذا كل شيء بخصوص سلسلة روكيت نايت. وصلنا الختام. بصراحة سلسلة روكيت نايت سلسلة جدا أسطورية وجبارة، وهي من سلاسل دفنت. أنا ما بتعب نفسي وبقول حق كونامي الله يخليكم رجعوا السلسلة، لأنه تعرفون هي شركة حاليا متحجرة ما تفكر إلا بالفلوس، وهذا شيء مؤسف جدا. الحل إننا نتعلق بهالأجزاء كذكرى زين ونعيشها قد ما نقدر ونحافظ عليها، هذا أبسط شيء نقدر نسويه. عموما نشوفكم إن شاء الله على خير.